نعناع هذا خلف. ها هو واحد اخر عاوتاني. ما تقولوش راه بعدناهم باش، حيت مع المدة داكشي تيخلف كيولي بزاف، كيولي كثير هنايا في الارض. كنبعدهم باش يكثر. والحمد لله على نعمه الله، على هاد النعمة ديال الماء اللي كتخلي الدنيا كلها خضرة تبارك الله والصلاة على النبي ما شاء الله تبارك الرحمن. الزرعه الحمراء شفتوها؟ ها هي صغيرة، ها هي صغيرة، ها هي مازال غادي تكبر تولي بزاف كبيرة، تولي كبيرة بزاف. هاي شفتوا تبارك الله. ها انتم شوفوا حبابي، ها هي القرعة شفتوها، ها هي باقا صغيرة، غتبقى تكبر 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 تولي قداش، تولي كبيرة بزاف تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى يكمل على هاد الغلة بخير وعلى خير يا ربي. هادي الرطيليه هادي انا غنوريكم دابا شوية، نوريكم القرعة الحمراء. هاد القرعة الرطيليه ولا الحمراء كتبغي اتساع فين كتديع. دابا راه درتها في هاد المساحة كبيرة باش تديع. ما درتهاش حدا الدار، درتها هنايا قريبه شوية لسميتو، واحد المساحة كبيرة باش تديع فيها. ما كتبغيش الدق، كتبغي اتساع. هادشي اللي كاين تبارك الله يا ربي تبارك الرحمن. ها هي القريعه ناضت، مازال غادي تكبر. هادي الوريضه الصفراء ديال القرعة الحمراء. هاي النحلة مشات لها. شفتوا؟ استسمح على الا كان التصوير ماشي هو داك، استسمح منكم. شوفوا تبارك الله. انا غنوريكم دابا شي شوية، نوريكم القرعة صغيرة، قرعه حمراء جاية نايضه تبارك الله. هانتوما حبابي سمعوا الصوت ديال النحل. ها هي ديال الورد اللي قلت لكم ديال، ها شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله كتلقح الورده وفي نفس الوقت كتهز حبوب اللقاح. تبارك الله. ها هي دي، ها هي شوفوا تبارك الله. نخليكم عاد الصوت ديال النحل. سبحان الله، كتهز اللقاح، حبوب اللقاح في رجليها وفوق ظهرها. سبحان الله تبارك الله. راه كاين النحل هنا بزاف كيلقح هادشي. ها شوفوا ظهرها، شوف ما بانش لكم مزيان. ها مشيت، سمعوا الصوت ديال النحل. ها انت شوفوا شتي كيفاش. ها راه هي هازه غاده. شوفوا العملية كيفاش كدير، شوفوا ظهرها، شوفوا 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 حباب اللقاح فوق ظهرها، شوف شفتوا. خليكم مع هذا المنظر الرائع ديال اضعف الله وضع اضعف خلق الله، يوضع سره في اضعف خلقه. سبحان الله، راه كاين الحال هنا بزاف، غير مع راكم عارفين مع التصوير كاين بزاف. انتم تسمعوا الصوت ديالو، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا ها هي النحلة، شتي ديك الصفوريه فيها، داك راه حبوب اللقاح. شوف شوفوا كيفاش كتلقحها وتهز. سبحانك يا جليل، سبحانك يا جليل. نخليكم مع هاد الاصوات ديال الطبيعة ديال الباديه، صوت النحل، صوت الفروج، صوت الطيارة ماشي طبيعة، كانت الطيارة، صوت الطيارة حتى هي غاده. خليكم مع هاد الاصوات، اصوات الطبيعة. هادو الاشجار اللي مدورين بيهم عاليين تبارك الله، ولكن مع الجفاف بداو تيبسوا. شوف ها شتي بدا كيبس هادشي مع الجفاف اللي داز، راكم عارفين. كنتمناو هادشي يبقى بخير وعلى خير يا ربي، يكمل عليه الحمد لله. ها هو دابا منوض الحبات ديال الزريعه ديالو او الحبات، ما عرفتش شنو هذا. cyprès، cyprès الحبات ديالو. ها هو هذا، ها هادشي كيبقى فيا والله، داكشي بدا تيبس، والحمد لله. الله يرحمنا هاد العام الجاي ان شاء الله يا ربي، باش الشتا تكون مزيانه، يرجع هادشي خضر كيف كان. شتو شي خضار شي يابس، ايوا الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. اللهم ديمها علينا نعمه واحفظها من الزوايا يا ربي. ها انا غاده مع الطرف وكنصور لكم شجرة، حيت كاين شجرة حدا الشجرة، شجرة حدا الشجرة، تبارك الله. ها هما هادو نايضين الخضرين هادوك، شتي هاي الحبات ديالها، هاي هادي يابسة كبروا الحبات ديالو، هاي هادو خضرين، ها مازال خضر. ها شوف خضرين، ها لمحبي صوت الطبيعة. على أي كنتمنى أن هذا الفيديو ينال إعجابكم. جزاكم الله خيرا، كنشكركم بزاف بزاف على التعاليق الطيبة، التعاليق الجميلة في حقي. كنتمنى التواصل يدوم التواصل ان شاء الله يا ربي، و نعاونوا بعضياتنا، ندعموا بعضياتنا، نساندوا بعضياتنا باش القنوات ديالنا تطلع ان شاء الله باذن الله السميع العليم. ما خاصن والو، شي يدعم شي بالتعاليق، باللايكات، بالبارطاجيو. بفعلوا الجرس ان شاء الله يا ربي، وكل واحد ينول المراد المقصود، ينول المبتغاه ان شاء الله باذن الله السميع العليم. هادشي اللي كاين احباباتي، هادشي اللي كاين اخواتاتي، اخوات ديالنا المغربيات، الله يحفظهم وينجيهم من كل شر يا ربي، وينجينا بلادنا ويحفظها يا ربي، تكون في سلم وامن وامان يا ربي سيدي كريم. و الاخوات اللي من الدول الاخرى اللي كيدعموني واللي كيديروا لي التعليق تما، جزاهم الله خيرا، كنشكرهم بزاف، كنشكر المغربيات ديالنا تما بزاف. ان شاء الله يا ربي الله يبعد عليكم شر الخلق وشر النفوس والقلوب والامراض والاسقام، الله ييسر لكم اموركم كاملة ان شاء الله باذن الله السميع العليم. ودعموني و بارطاجيو وديروا اللايكات فضلا وليس امرا، جزاكم الله خيرا. ونهارنا ونهاركم مبروك، خليتكم في راحة الله، والسلام عليكم.